شددت مرشحة الدائرة الثالثة جنان بوشهري على ضرورة تضافر الجهود لإصلاح الأوضاع، مشيرة إلى أنه لا تغيير ولا تطوير ولا تنمية إلا بالقضاء على الفساد ونعول على وعي الناخبين لمعرفة الحقيقة. قال بوشهري خلال ندوة للإصلاح كلمة: إن الشعب الكويتي بيده التغيير للأفضل بحسن الاختيار في يوم الاقتراع. أعتقد راح تزيد الإشاعات مع قرب الانتخابات. قالوا عني مستشارة في مكتب رئيس مجلس الأمة، قالوا عني مستشارة في لجان حكومية، قالوا إني عضو في هيئة الشراكة، وكلها مناصب أنا لا مسكتها ولا أدري عنها، وبيقولون أكثر وأكثر. بس أنا متأكدة إن وعي الناخبين والناخبات كافي لمعرفة الإشاعات من الحقائق. إصلاح السلطات الثلاث، إعادة بناء ثقة المواطن في هذه السلطات الثلاث، وهو بداية التغيير في الكويت، وهو بداية رسم مستقبل الكويت. وما أقدر أعيد الثقة في السلطات الثلاث إلا إذا أنا أولاً حاربت الفساد اللي موجود فيها، وعززت من الشفافية فيها، وعززت من فكرة هدم تعارض المصالح اللي موجود فيها. هذه البوابة اللي ننطلق منها لأي إصلاحات سياسية أو اقتصادية أو اجتماعية. في الختام، يوم 29/9 وهو يومكم، وهو يوم الشعب، وهو اليوم اللي لازم نقرر فيه إحنا كشعب إن تكون نقطة الانطلاقة لبناء كل ما تم هدمه في السنوات السابقة للأسف. لا تعتقدون إن صوتكم ما راح يفرق، لا تعتقدين إن صوتك ما راح يغير، لا تعتقد إن صوتك ما راح يكون علامة مؤثرة. ترى صوتنا يصنع التغيير، وإحنا نحتاج التغيير في المرحلة القادمة. مشكورين وآسفة على الإطالة.